كتاب لا بالغني ولا بالفقير، 4 حلول لتحسين وضعك المالي. 1. الفرق بين الأصول والخصوم. على بساطة هذه القاعدة تجد عموم الناس يجهلونها، ولهذا يعانون ماليا ويسقطون فريسة الديون والإفلاس والفقر. وفقا لكيوساكي، فالأصول هي الأشياء التي تضع المال في جيبك. أما الخصوم، الالتزامات، فهي الأشياء التي تخرج المال من جيبك. ويؤكد الكتاب أن الثراء هو مقدار العوائد التي تحققها لك الأصول، مقارنة بخانة النفقات والمصاريف والخصوم. كلما وجهت المال إلى شراء الأصول، كلما زادت عوائدها، وكلما زاد التدفق المالي. كلما كان التدفق المالي أكبر من نزيف النفقات والمصاريف، فستزداد ثراء وغنى. على عكس الأشخاص الذين لا يستثمرون في الأصول ويتجهون دائما لشراء الكماليات والرفاهيات كلما سمح دخلهم، هم أكثر عرضة للوقوع في الديون والأزمات المالية. 2. الوظيفة لا تحقق الثراء أبدا. يقول كيوساكي: إن قضاء عمرك فالكدح في الوظيفة للحصول على المال والذي سوف يتسرب من يديك بنفس سرعة حصولك عليه ليس دليل على شدة الذكاء أبدا. ويؤكد أن الوظيفة المرموقة الآمنة إلا وهم لا وجود له، زرعها آباؤنا في عقولنا عن غير وعي، ظنا منهم بأنها الملاذ الآمن والحصن المنيع ضد مفاجآت الزمان، وهم ورثوها بدورهم من آبائهم. يدق روبرت في كتابه ناقوس الخطر لكل جيوش الموظفين في الأرض، فيقول محذرا: مهما ارتقيت من وظائف مرموقة، فسيأتي يوم تصبح فيه عجوزا بلا فائدة، يجب تغييرك. ثم يتساءل: لماذا ترغب في تسلق السلم الوظيفي؟ لماذا لا تحاول امتلاك السلم كله؟ لماذا تعمل في شركة بينما يمكنك امتلاكها؟ 3. اكتساب المعرفة حول الاستثمار. يقول روبرت في كتابه لاب الغني ولاب الفقير أن مشكلة الطبقة الوسطى أنهم يتعلمون كيف يتقنون مهارة ما للعمل من أجل المال، لكنهم لا يتعلمون كيف يجعلون المال هو من يعمل لديهم. لهذا يدعو روبرت للتعلم عن الاستثمار واكتساب المعرفة حول إدارة المال والأعمال. قد لا تملك المال، لكنك تملك وقتك، وقد تملك الكثير منه، وإنفاق هذا الوقت ملكك أنت، وأنت حر في أن تصنع به ما تشاء. أول استثمار تستثمره هو وقتك بأن تستثمره في التعلم. تعلم قواعد وقوانين المال، تعلم ما يفيدك في زيادة دخلك وفي زيادة قدرتك على الاستثمار. لا تدخل معترك الحياة خائفا من الفشل، ادخل معترك الحياة لكي تفوز. وفقا لروبرت كيوساكي، فإن أكبر مخاطرة ترتكبها في حياتك هي أن تبحث عن الخيارات الآمنة، وتبتعد عن المخاطرة تماما. إن عدم أخذك للمخاطرات المحسوبة هو مخاطرة في حد ذاته. لكن إذا كنت، بطبيعتك، تحب التعقل والتروي وعدم المغامرة، لا بأس بذلك، توجه إلى الاستثمارات الآمنة، لكن ابدأ مبكرا وأسرع الخطى لتلحق بالقطار. 4. التخطيط للمستقبل يبدأ الآن. يعتبر كتاب لاب الغني ولاب الفقير التخطيط للمستقبل من أهم متطلبات الثراء والحرية المالية. ينظر كثير من الناس لوظيفتهم على إنها مصدر الدخل الآمن بدلاً من الأصول. ماذا بعد التقاعد من الوظيفة عندما لن يستطيع الشخص الاعتماد على دخل شهر ثابت؟ يعتمد العالم الثالث والبلدان العربية عموماً على المعاشات التقاعدية والتي لا تضمن نوعية حياة جيدة. الأصول، من ناحية أخرى، سوف تولد المال دائما، كما يمكن أن تكون مصدرا مستمرا للدخل بدون جهد أو عمل شاق. هكذا يبقى أصحاب الملايين أغنياء حتى مع كبر السن. أخيرا، يعلمنا كتاب لاب الغني ولاب الفقير ألا نخاف أبدأ من تحمل المخاطر وألا نفكر فيما قد يقوله الناس أو ما قد يظنوه عنك أو عن حياتك. لا تتبع القطيع وتمسك بخطتك، حتى لو كان الجميع يفعل عكس ذلك. لا أحد ينكر صعوبة الأمر في العالم العربي، لكن قد لا تدرك أن حياة المال والإعمال تبدأ خارج منطقة الراحة وخارج الروتين اليومي.
وقد لا تدرك أن الهزائم تنال من معنويات ضعاف الأهمة، وتجرهم إلى عدم المحاولة مرة أخرى، على عكس الصادقين في طموحاتهم، الذين يحولون كل هزيمة وفشل إلى إصرار ورغبة في تحقيق أهدافهم.